suisse، فما ال charbonné، فما ال masque noir. هو تبدا من الاول بشوي بشوي يتعلموا، فهمتني؟ من بعد كي تعمل له dressage complet يبدا في 8 شهور وانت ماشي حتى يوصل للعام، معناها تعمل له dressage. هو تبدا من الاول بشوي بشوي يتعلموا، فهمتني؟ من بعد كي تعمل له dressage complet يبدا في 8 شهور وانت ماشي حتى يوصل للعام، معناها تعمل له dressage noir يبدا الوجه نتاعو اكحل وظهره كله اكحل ويبدا غامق حتى ال couleur نتاعو في ساقيه. انت الكلاب اللي عندك قلت لي berger؟ عندي berger allemand، عندي مالينوا. قد عمر؟ هذا توا هذوما ال couple هذوما عمرهم مع شهر وجمعتين بالضبط. berger؟ اي، berger masque noir، فهمتني؟ راسه صحيحه، وتوا الاسوام نتاعهم حاليا الزوز كي باش نبيعهم مع بعضهم طالب فيه الواحد 400. وكي نسألك كيفاش باش نجم نعرفوا راسها صحيحة؟ نعم؟ باش نجم نعرفوا؟ ظاهر من ال couleur من لا، انا نحكي ما نفهمش، باش تنصحني. ما تفهمش، ظاهر ال berger كي يبدا poilu ويبدا الشعر نتاعو ظاهرة طويلة ورطبة، و en plus معناها بالطيحة تلقاه ال patte نتاعو معناتها خشينة patte، باش تعرفوا تلقاه معناتها ظاهر الراس نتاعو، فهمتني؟ وال berger قداش فيه من نوع؟ في برشا انواع، في برشا. سمي لي شوي. فما ال berger police، فما ال charbonné، فما ال masque noir، فما برشا. masque هما noir؟ masque noir، masque noir يبدا الوجه نتاعو اكحل وظهره كله اكحل ويبدا غامق حتى ال couleur نتاعو في ساقيه، فهمتني؟ وفما زاد ال berger noir. قد كيما تو ريت تو هذايا الذكر جات شهوة من عند ربي وحده، سبحان الله، فهمتني؟ وكيكا من عند ربي، وبوه noir noir noir، معناتها فيه شوية كيف في ساقيه ال marron، marron يبدا غامق. الاسوام قد ايه؟ الاسوام قلت لك توا حاليا في السوق طايح شويه، هو لما حاله، اما يكون كان قبل يعني يسوى الجرو berger، berger الرادسه يعمل الجرو يعمل 700 800 ما اقلش، اما تو بحكم البلاد معناتها الوضع وكل شيء طايح السوق، وزيد وعيد جاي واحد 400 400 100 من الاخر الجرو. وقد يبقى يرضع من الام الكلب لازمه؟ ما يبقى من الاول تحت امه، معناتها ما عندوش برشا، شهر كيك اقلش. يعني بعد شهر تنجم يتخرجوا يتباع normal؟ ايه، normal يتباع. نسألك على عمرهم ال max تاعهم قداش يعيشوا؟ يعيشوا يوصل حتى ل 14 سنة الكلب، فهمتي؟ انا عندي كان عندي كايزر berger هذايا allemand عاش 14 سنه، فهمتني؟ معك عبارة عبد عمر عبد. انا ما نبيعش، ما نكذبش عليك، اول مرة نجي للسوق راه، اما بحكم معناها période عيد وكل شيء، وزيد عندي شوية معناتها عندي امهم وبوهم ما نبيعهمش هذوك. هذوك. فهمتني؟ déjà ماتوا لي منهم معناها ثلاثة وبعت واحدة انثى، انثى بعتها غادي في الحومه، فهمتني؟ نقول لك انا الكلب ما نهبطش حتى بالرسمي، مانيش نهبط معناتها حتى على ال page ولا على التواصل الاجتماعي ما نهبطش، انا ظاهرين كليب يجوهم وحدهم للدار. الكلب كل ولد؟ نعم؟ الكلب كل ولد. bien sûr يا اخي، الكلب كان ما تلاش بيه وتنظفه حتى في المصروف، على الاقل الوجبة نتاعو هذايا تحط له اقل حاجة هذايا. تو انا حاليا نهار بعد نهار نحط لهم ما بين الام والبو نحط لهم في دجاجتين ثلاث rôti عندي، خاطر بحكم restaurant اللي يفضل مثلا rôti نحط نعطي الكلاب. ال relation بيناتك انت وياه، مادام قلت لي ما تبيعش اول مرة، كيفاش بيناتكم؟ يعني ساعات يفهمك خير من العبد. شو نقول لك، انا ريت ما نكذبش عليك، انا ربيت معناها ال berger وال rottweiler وربيت اللابرادور وربيت الدوبرمان، ما عدا هذوما ما ربيتش حتى نوع. لا لا، ال relation بيناتكم. ربي كان ال race معناتها المان. لا لا، مانيش نحكي على race، نحكي على ال relation بيناتك انت وياه الكلب كيفاه؟ ال relation انا والكلب عبارة واحد معناتها من لحمك، كبدك ولا حاجة كي قطعه من بدنك. يبدا ساعات يفهمك ما غير ما تتكلم. يفهمك، و en plus توا هذاك عمره معناتها شهر وجمعتين مازال عبارة bébé، فهمتني؟ هو déjà بحكم قد ما يزيد يكبر في العمر قد ما يزيد يولي اذكى. يوصل حتىش مثلا في الوقت ال dressage نتاعو يبدا في 8، هو تبدا من الاول بشوي بشوي يتعلموا، فهمتني؟ من بعد كي تعمل له dressage complet يبدا في 8 شهور وانت ماشي حتىش يوصل للعام، معناها تعمل له dressage.